ينفع تحط رجل على رجل وتحط المرتب اللي انت عايزه. ده ليكوا انتوا بقى عشان تجهزوا نفسكم. الشغل عايز ايه؟ الشغل عايز ناس جاهزه. لو سالت سؤال عايز مرتبك كام؟ اولا لو انت عايز تحدد مرتبك، احب ابشرك ان الكليه هنا بتهيئك والسوق بيبقى ممكن تحدد مرتبك بجد. كليه الحاسبات والذكاء الاصطناعي من الكليات اللي انت لما تتخرج وانت جاهز، انا بقول لك كلمه وحطها حلقه في ودنك، ينفع تحط رجل على رجل وتحط المرتب اللي انت عايزه، طبعا في حدود المنطق. الميزه عندنا هنا زمان كان الاي تي بيشوفوه على انه كوست سنتر. يعني ايه؟ يعني الشركه بتقول لي ده مجال بيكلفني فلوس بس، انما انا ما بستفدش منه. النهارده مفيش شركه في العالم مش شايفه قدره الاي تي على اداره المنظومه البيعيه اللي هي اهم منظومه في الشركات. النهارده الكمبيوتر بقى بيساوي فلوس، اللي بيعرف كمبيوتر بقى بيساوي فلوس. انما هتيجي تقولي لا والله انا مبرمج، لا انت مش مبرمج. الكليه ما اسمهاش كليه البرمجه، الكليه اسمها ايه؟ حاسبات والذكاء الاصطناعي، صح؟ يعني المجالات اللي مفتوحه قدامك مفتوحه كتير جدا، فما تحطش لنفسك حدود تقول ان انا مبرمج. انت مش مبرمج، من ضمن اقسام الكليه البرمجه، ولكن بقيه الاقسام مفتوحه والسوق طالبها كتير جدا. فلو انت عايز المرتب بتاعك يتحدد، جهز نفسك من النهارده. يعني ايه جهز نفسي؟ يعني لازم اكون ملم بالاي تي، والاي تي مش اللابتوب. الاي تي بنتكلم على انفراستراكشر، بنتكلم على سكيورتي، بنتكلم على داتابيزز، بنتكلم على بروجرامينج، بنتكلم على ابلكيشن، بنتكلم على اوتوميشن، بنتكلم على اي اي، بنتكلم على ماشين ليرنينج، ديب اناليتكس. كل الكلام ده هتشوفه في بعد الكليه، فده اللي هيحدد المرتب.